الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. مشاهدي الكرام، من أكثر الأمور التي اهتم بها شرعنا الشريف حفاظا على أمن المجتمع وسلامته مسألة الضوابط اللازمة لتغيير المنكر. ولا شك أن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من الفرائض الأساسية في الإسلام، وهي أحد العنصرين الرئيسين في خيرية هذه الأمة. فالله عز وجل يقول: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. ولكن ومع أهمية هذا الأمر إلا أنه ومع الأسف وجدنا أناسا أقدموا عليه دون علم بأصوله وضوابطه، فضروا أكثر مما نفعوا وأفسدوا أكثر مما أصلحوا. ومن هنا كان لا بد أن نبين الضوابط اللازمة لتغيير السلبيات الحاصلة في المجتمع حتى لا يؤدي ذلك إلى زعزعة الأمن واستقراره في المجتمع. ويمكن أن نجمل هذه الضوابط في عدة أمور. أولها ألا يكون الأمر من المسائل الخلافية، بمعنى أنه إذا كان الأمر مما يسوغ فيه الاختلاف فلا يجوز بحال من الأحوال أن تعتبر أن ما تعتقده هو الحق وأن تحكم على اعتقاد غيرك بأنه منكر. وأصارحكم القول بأن هذه آفة خطيرة يعاني منها مجتمعنا المسلم اليوم، فكثير من المشكلات والمعارك التي نشاهدها سببها ومنشأها الجهل بهذا الضابط، والأمثلة على ذلك أكثر من أن تحصى. فهذا عراك في المسجد بسبب الخلاف حول البسملة، هل يجهر بها في الصلاة أو لا؟ وهذا خلاف حول عدد ركعات التراويح، وهذا خلاف حول مسألة القنوت في صلاة الصبح وغيرها. والسبب في ذلك كله الجهل بهذا الضابط الذي يقرر أن الأمر طالما يتسع فيه الخلاف فلا مجال فيه للإنكار. ولذلك كان الإمام السيوطي رحمه الله يقول: لا ينكر المختلف فيه، وإنما ينكر المجمع عليه. ولكن ينبغي التنبيه على أن المقصود بالاختلاف هنا هو الاختلاف القائم على أدلة شرعية معتبرة، وليس الاختلاف القائم على العصبية والهوى دون دليل معتبر. كذلك من الضوابط المهمة لتغيير المنكر أن يكون المتصدي لذلك عالما بأن ما ينكره منكر. لأننا نشاهد بعض الناس اليوم يقدم على أمر هو حلال، ولكنه لسبب أو لآخر يظنه حراما ولا علم له ولا دراية. مثل هذا الشخص خطر كبير على الإسلام، لأنه خاض فيما لا علم له به وحرم الحلال، وهذه جريمة كبرى حذر منها شرعنا الشريف. فالله عز وجل يقول: ولا تقف ما ليس لك به علم. ويقول تعالى: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. كذلك أيها المشاهد الكريم، من الضوابط الحاكمة لتغيير المنكر أن يكون المنكر ظاهرا غير مخفي. نعم، هذه نقطة هامة. من ضوابط تغيير المنكر أن يكون ظاهرا معلنا غير مستخف به صاحبه، فمن أغلق عليه بابه فلا تتبع عورته، فإن تتبع العورات منهي عنه شرعا. فالرسول صلى الله عليه وسلم يقول: لا تغتابوا المسلمين ولا تتتبعوا عوراتهم، فمن تتبع عوراتهم تتبع الله عورته، ومن تتبع الله عورته فضحه في بيته. وأختم جماعة الإسلام ومشاهدي الكرام بضابط مهم من الضوابط الحاكمة لمسألة تغيير المنكر، وهي ألا يترتب على تغيير المنكر منكر أعظم منه. نعم، إزالة المنكر
من باب إزالة المعاصي، ولا يجوز بحال من الأحوال أن يزال المنكر أو أن يزال المنكر ليحل بدلا عنه منكر أعظم منه، كأن ينهى الإنسان مثلا عن شرب الخمر فيؤدي ذلك إلى قتل النفس. هذا لا يجوز، لأن الشريعة الإسلامية مبنية على جلب المصالح وتكميلها ودرء المفاسد وتقليلها. فالمتصدي لإزالة المنكر ويترتب على إزالته للمنكر منكر أعظم منه، مثل هذا جاهل بالشريعة الإسلامية السمحاء وجاهل بمقاصدها. إذا أدركنا هذه الضوابط وطبقناها، لا شك أن المجتمع المسلم سيعيش في حالة من الأمن والسلام، وسيبتعد عن الاضطراب والفوضى. نسأل الله العلي القدير أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، إنه على ما يشاء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.